اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. خد يا سعدية، لاقيني الشام داخلين بسرعة، أنا متهيألي سلوى اتأخرت أوان. حاضر. يلا. خبر إيه يا خليل؟ ما تلحقني النهارده، اتأخر البيت. اخرج أنت بس من المطبخ ما تدخلنيش، يلا بسرعة. الله، حاضر يا سليمان حاضر. يوه، أديك كسرت البيض أهو. أنا برضه اللي كسرته؟ سلام. لا، ده أنت النهارده عصبية أوي. سلوى، افتحي يا سلوى. ثانية واحدة يا ماما، أنا عريانة. يوه، هو أنت هتتكسفي مني؟ خبر إيه يا خديجة؟ ما تسيبيها. يا سلام، بس أنت يا سليمان وحياتك اسكت أنت. طيب أنا غلطان. إيه ده؟ حد يحط فنجان في الحتة دي؟ أمال نحطه فين يا سيدي؟ تحطيه فوق دماغك. إيه جرى إيه بس يا سليمان؟ مالك النهارده عصبي كده؟ مين؟ أنا؟ أيوة. حاضر. هي يا حبيبتي، هم هيفوتوا عليكي امتى؟ زمانهم جايين يا ماما. طيب يا روحي، قولي لي ايه رايك؟ طول عمرك زي القمر، يا رب احفظها يا رب. انا عارفه، هو انا كنت اتجننت في عقلي يوم ما وافقت اخليكي تشتغلي الشغلانه دي؟ ليه بس يا ماما؟ يا بنتي، هو انا حيلتي غيرك عشان اخليكي تعرضي نفسك للخطر كل يوم بالشكل ده؟ اطمن يا جميل، عمر الشقي بقى. افتحي يا بنت. أهلا ست مهنة. اهلا يا بنتي. صباح الخير يا عم. صباح الخير. سلوى في اوضتها؟ ايوه بس تعالي الاول. أيوة. عايز اوصيك عليها، انت سافرتي كتير واعصابك جامده، فتخلي بالك منها. يعني لو جرى لها حاجه ولا تعبت قولي للطياره على طول. هقول له ايه يا عمي؟ ينزل يعني؟ لا ما ينزلش، بس يعني تريحوها، اعملوا حاجه معرفش. ما تخافش يا عمي، ده احنا بنبقى مرتاحين في الطيارة وهي في السماء أريح من حضرتك جوه عربيتك في شوارع مصر. على الأقل ما فيش مطبات. والله يا بنتي هي ما كان لهاش الشغلانه دي، انما بقى نعمل ايه؟ احنا مؤخدينها على انها يكون لها راي في امرها. ربنا يستر يا بنتي، ربنا يستر يا عمي. ربنا يستر. الكابتن يتحدث إليكم، أرجو الهدوء والاطمئنان. سنضطر للهبوط في مطار ملقا الأسباني بسبب سوء الأحوال الجوية. شكرا. This is the captain speaking. Due to unexpected bad weather conditions, we will have to land in the Spanish Malaga airport. Thank you.
بقولك ايه، ناخد دش بسرعه وتنزلي تفرجيني على البلد. بلد؟ انت ايه حديد؟ مش كفايه اللي حصل لنا؟ حديد ايه؟ دي اول مره اسافر فيها ونفسي اشوف الدنيا. انا يا اختي ميته من التعب وناويه انام لحد بكره الصبح. طوعيني واعملي زيي، بكره تزهقي من السفر والفرجه. باي باي. متهيألي حضرتك مصرية؟ ايوه مصريه. مش معقول. وبتعملي ايه هنا؟ واخر مرة شفت فيها مصر كان امتى؟ من 5 ساعات بس. يا بختك. انا بقى مصري بس ما شفتهاش من 20 سنة. ياه، وحضرتك بتشتغل هنا؟ ايوه، ودراستي في الجامعة برضو كانت هنا. لازم كنت بتدرس حاجه متخصصه مش موجوده في مصر. لا ابدا، انا جيت مع ابويا وانا صغير، كان بيشتغل في التجارة، ولما مات فضلت انا هنا. ومن ساعتها ما شفتش مصر. وهتجنن عشان اشوفها. وحشني الكلام المصري والجمال المصري وخفة الدم المصرية ولا الاكل المصري. وكل سنة اقول هسافر في الاجازة، لكن الاجازة ما بتجيش ابدا، الشغل ما بيخلص. هو حضرتك بتشتغل ايه؟ ابويا علمني التجارة، اشتغلت وانا صغير، اتمرنت واتعلمت كل صغيرة وكبيرة، طلعت السلم واحدة واحدة لغاية لما بقيت المدير. يعني سيادتك مدير شركه اسبانيه؟ وليها فروع في بلاد تانية، لكن كل املي يبقى ليها فرع في مصر. ان شاء الله ربنا يحقق لك كل امالك. تعرفي، انا اول ما شفتك افتكرتك واحدة من السواح اللي بيجوا هنا وبيعشقوا المكان ده. ليهم حق، الطبيعه هنا تجنن. انا موت في البلاد اللي فيها جبل وساحل. الله، انتي ما طلعتيش الجبل اللي هناك ده ابدا؟ الله، زي ما يكون حلم. ساعات الحقيقة بتبقى احلى من الحلم. حاسه اني عايزه اطير. بيتهيالي اللي يعيش هنا لازم عمره يطول. انت عايش هنا على طول؟ مش دايما، باجي هنا لما يبقى فيه شغل. شغل؟ هنا الجنه دي فيها شغل؟ ايوه، انا عندي لانشات ودخول وبصنع مراكب صيد. تعالي اوريهم لك. عارفه، انت بتفكريني بكل حاجه في مصر، فتره البراءه والشقاوه وانا لسه صغير، مصر الجديده اللي اتولدت فيها، مدرستي واصحابي واول حب، وعينين بنت الجيران والشوارع والناس. ياه، انت مش معايا خالص، رحتي فين؟ مش عارفه، الطبيعه اللي حوالينا دي مخلياني احس ان الدنيا حلوه قوي. انت رقيقه جدا، ما تتصوريش انا سعيد بيكي قد ايه. خليتيني احس من ساعه ما شفتك كاني عايش في مصر. انا خلاص هحتفظ باللانش ده ومش هبيعه، هسميه سالو، وبكره الصبح هنطلع بيه رحله صيد. ايه رايك؟ بكره الصبح من بدري هكون في السما. يعني ايه؟ في الطياره. اوعي تقولي انك مسافره، مستحيل، لازم تاجلي سفرك. ازاي بس؟ انا مضيفه الطياره. اهي دي بقى مفاجاه ما كنتش متوقعها خالص.
ليه بقى؟ ما انا في كل الحالات كنت هسافر، ان ما كانش النهارده يبقى بكره. يا ريت، ده يوم واحد يفرق كتير. انت اصلك ما عندكيش فكره عن الاحساس بالوحده اللي انا عايش فيها. وحده؟ غريبه قوي، شاب زيك ناجح في عمله وعايش في اوروبا يتكلم عن الوحده. ايوه، الشغل مش كل حاجه، وحياتي في اوروبا يمكن هي السبب في الاحساس ده. انا اتجوزت واحده منهم، لكن خلتني احس اكتر قد ايه احنا مختلفين عنهم. جوازي ما استمرش اكتر من سنه، اكتشفت بعدها ان اكبر كارثه بنعملها بارادتنا الكامله هي الجواز. عشان كده حلفت اني عمري ما هعملها تاني. انت كنت متجوز عن حب؟ مش مهم، الجواز بيقتل كل حاجه، حتى الحب. بتفكر في ايه؟ بفكر في طريقه اخليكي تقعدي بيها يومين كمان. ياه، دي سهله قوي. ايه هي؟ طب ما تقولي لي. اطلب منهم يرفدوني. فكره فعلا. عارفه، ساعات الصدفه بتدي الانسان حاجات ما بيكونش متوقعها، وبعدين لما ترجع تاخدها منه تاني بيزعل ويتضايق، كانها خلاص بقت حق من حقوقه. على كل حال محدش عارف، يمكن الظروف تخلينا نتقابل تاني. وليه لا؟ انت بتشتغلي مضيفه في الطيران واكيد هتيجي هنا تاني. اهي دي بقى مستحيله، لان البلد دي مش في خط سيرنا، الا اذا كنت عايزنا نعمل هبوط اضطراري زي ما حصل المره دي. وليه لا؟ جايز ربنا بيحبنا ويخلينا نتقابل تاني. ادي الكارت بتاعي اهو، خليه معاكي، انا برضو لسه عندي امل. هتسافري بكره الساعه كام؟ 7:30. هكون عندك من بدري، لازم اوصلك المطار.
يلا يا سلوى اتأخرنا. وحشتني يا بابا. سلوى بنتي حبيبتي، الحمد لله على السلامة يا الله يسلمك يا ماما. امك يا ستي كل ما تسمع صوت طياره تجري على البلكونه وتساوم، متهيألها انك جايه فيها وانها شايفاك وانت فوق. امال ايه؟ مش بنتي الوحيدة، يعني انت شلت عينيك من على المصحف من ساعة ما سافرت؟ طب وماله؟ كلام ربنا يحميها دايما. ربنا يخليكوا ليا وما يحرمنيش منكوا ابدا. تعالي بقى اقعدي واحكي لنا شفتي ايه؟ شفت العجب، بس مش هحكي لكم حاجه دلوقتي، بكره بقى. انا ميته من التعب يا ماما، عندي اجازه 24 ساعه، نفسي انام منهم 25. عارفه ساعات الصدفه بتدي الانسان حاجات ما بيكونش متوقعها، وبعدين لما ترجع تاخدها منه تاني بيزعل ويتضايق، كانها خلاص بقت حق من حقوقه. على كل حال محدش عارف، يمكن الظروف تخلينا نتقابل تاني. يمكن. هو انت ما تعملش حاجة ابدا؟ يعني ما اعرفش اعتمد عليك حتى في موضوع مهم زي ده؟ احنا اتكلمنا في الموضوع ده 100 مرة قبل دلوقتي. بنتي ما بتفكرش في الجواز دلوقتي، عايزة تشوف الدنيا، عايزة تسافر وتتفرج. تسافر ايه وتتفرج ايه؟ ابن خالتها وقالت ده متربي معايا وزي اخويا، وانور قالت غني زيادة عن اللزوم وبحس انه بيشتريني بفلوسه، وحسين كمان بتقول ولا حسين ولا متولي ولا الزحمة. قالت لك مش هتتجوز دلوقتي، يعني مش هتتجوز دلوقتي. دي بنتي وانا عارفها، كلمتها واحدة زي ابوها. تبقوا انتوا الاتنين بقى ناويين على موتي بالسكتة. صباح الخير. صباح النور. الكابتن وليد وصل وهو اللي هيطير بينا النهارده. كابتن وليد مين؟ أنا يا ستي كابتن وليد. سوري. لا أبدا، أنا أصلي كنت عيان لمدة طويلة، حتى اسألي مها. سلامتك. سلوى بدأت تطير معانا من كام يوم بس. يبقى أنت بقى اللي هتتوصي بيها في الأكل وإحنا في الطيارة. اسألي مها أنا خسيت قد إيه في المدة اللي غبت فيها. الحمد لله على السلامة يا كابتن. أنا عينتك من هنا ورايح مسؤولة عن صحة الكابتن. اوعي تنسي عصير الطماطم بتاعي الساعة 5 بالظبط. دي ترقية من أول نظرة. مها ابعتي لي سلوى. حاضر يا كابتن. العصير يا كابتن. متشكر يا سلوى. استني، خليكي معايا، عاوزك تكلميني شوية. عن ايه؟ عن أي حاجة، عن نفسك مثلا. بس الركاب وطلباتهم. مها هناك وانتوا قدمتوا الغدا وخلصنا. ها اتكلمي، أنا سامعك. طب هقول ايه بس؟ مش عايزة تتكلمي عن نفسك بلاش، أتكلم أنا عن نفسي. أنا يا ستي في أول حياتي يا كابتن الركاب.
يظهر انك مهتمة فعلا بشغلك. برافو، 10/10. تقدري تتفضلي. طيب. ده انا عارفه وليد كويس قوي، واضح جدا يا سلوى انه معجب بيكي. ده كل 5 دقايق مها ابعتي لي قهوه، بس خلي اللي يجيبهولي سلوى. اهو انت كده دايما تعملي من حبه قبه. هو صحيح ظريف وانا كنت بايخه معاه حبتين، بس هعمل له ايه يعني؟ هسيب شغلي يقعد جنبه؟ لا، ما انا عارفاكي اهم حاجه عندك الشغل. انت ما تصوريش يا مها قد ايه انا سعيده بشغلي. نفسي اعيش طول عمري اتنقل بين بلاد العالم، اشوف كل الدنيا. انا بقى يا اختي نفسي ما اتنقلش ابدا، اتجوز واقعد في بيتي استنى جوزي. بصراحه يا سلوى الست اتخلقت للحب والجواز، مش للشغل والمرمطه. بالذمه ده كلام تقوله بنت مثقفه في القرن العشرين؟ معلش يا سلوى، اصلك ما حبيتيش، لكن لما يحصل هتغيري رايك. مش عايزاه يحصل. ولو ان سفريه اسبانيا دي لو كانت طولت يومين كان ممكن يحصل. ايه ده ايه ده ايه ده؟ اخصى عليك يا مجرمه، كده ما تقوليليش، ما تحكيليش. ما هو ما كانش في حاجه تتحكي، بس بصراحه عينيه بتلحقني من ساعه ما سيبنا اسبانيا. كان فيهم بريء غريب، جاذبيه ما شفتهاش في عينين راجل قبل كده. عيني يا عيني، ولو اهتي محدش سمع عليك يا سلوى. لا يا اختي بيتهيألك، مش انا اللي اقع بسهوله. سلوى، اهلا. انت فين؟ عاوز اشوفك ضروري. انا في اجازه كام يوم. بتقضيها في ايه؟ ابدا، بين البيت والنادي. تبقى تبطلي بخل بقى وتعزميني على فنجان شاي في النادي. اهلا بيك، اي يوم بعد الظهر. يبقى بكره على طول. باي باي. سلوى، اليوم اللي بيفوت ما بيرجعش، والعمر قصير مهما طال، عشان كده الانسان لازم يعيش كل ايام عمره. بمناسبه ايه الكلام ده؟ بصراحه لازم اخطفك قبل اي واحد تاني ما يفكر في كده. خساره يضيع يوم، ساعه، لحظه واحده وانتي مش معايا. صدق اللي عملك طيار. سلوى، سلوى، انا مستعجل فعلا، ولو ما كنت صادق في احساسي ده ما كنتش كلمتك بالسرعه دي. سلوى، انا عاوز اتجوزك. وليد، انت فاجئتني. اتفضلي. سلوى، انت لازم تعرفي كل حاجة عن الماضي بتاعي. انا ما يهمنيش الماضي، كل اللي يهمني الحاضر. معلش، بس في حاجة مهمة لازم تعرفيها. الله، هتشغلني ليه يا وليد؟ ايه هي؟ انا اتجوزت بنت عمتي بمجرد عمتي ما ماتت. ايه؟ ايوه، كانت شبه اوامر من ابويا الله يرحمه، ونوع من الشفقة مني. لكن من اول ليلة اكتشفت غلطتي، لاني ما كنتش بحبها. طبعا اخفيت عنها شعوري،
بس ما كانش ممكن جوازنا يستمر لولا طارق ابني. ازاي ما تقوليش انك متجوز وعندك اولاد؟ يعني احنا بنسرق دلوقتي؟ لا انا مش متجوز دلوقتي، احنا انفصلنا من مده حتى قبل ما اشوفك. مش مهم، المهم انك خبيت عني الحكايه دي. ليه؟ ليه؟ لاني كنت واثق ان موضوع زي ده مش ممكن ياثر على حبنا ما دام انفصلت عنها فعلا. ازاي بس يا وليد؟ ازاي؟ صدقيني يا سلوى، مفيش حاجه ابدا هتاثر على حبي واخلاصي ليكي. انت اول حب واخر حب. اللي بحسه ناحيتك دلوقتي عمري ما حسيت بيه قبل كده. سلوى سلوى، ارجوكي انسي كل اللي قلته لك دلوقتي كاني ما قلتوش بالمره. وليه ما قلتليش قبل كده؟ حسيت انك لو عرفتي من الاول يمكن تهربي مني. يعني استنيت لغايه ما حبيتك وما بقتش قادره استغنى عنك؟ لا يا وليد، لا، مستحيل. سلوى سلوى سلوى، اذا سبتيني تبقي بتصدري امري بالقضاء عليا. قادره تفهمي ده معناه ايه؟ لا تزعلي نفسك يا حبيبتي. يا سلوى يا بنتي، ده انت ياما جالك احسن منه. النبي ما حد يعرف الخير فين يا حبيبتي. الجواز اسمه ونصيب يا ضناي. بقى معقول تتجوزي واحد كان متجوز واحده تانية واب الابن من واحده غيرك؟ ده انت تستاهلي احسن من كده بكتير. يا ماما، وليد مفيش احسن منه في الدنيا. يعني برضو عايزاه؟ لا، مش عايزاه، مش عايزاه. الكابتن وليد بيسأل على العصير. العصير. هي سلوى ما جاتش؟ ما بترديش ليه؟ خلاص مش عاوز. انا لو وليد اتقدم لي اتجوزه فورا، في كل حاجه تتمناها اي واحده. شخصيته، اناقته، رجولته، وظيفته. فاهميني ناقصه ايه بقى؟ عشان كان متجوز قبل كده؟ يعني معنى كده اللي اتجوز وربنا ما وفقوش يروح ينتحر احسن، ولا اللي اتجوزت وطلع حظها وحش تروح تدفن روحها؟ اتقي الله ما تبقيش مفتريه. قلت ايه يا سلوى؟ مش ممكن. مش ممكن ايه؟ مش ممكن تجوزيني؟ لا، مش ممكن استنى اكتر من كده.
السلامة. ألف مبروك يا عروسة. ربنا يهنيكوا يا ابني. الله يخليك. خد بالك منها. طبعا في عينيا. مبروك يا عريس. الله يبارك فيك يا عقبالك. مبروك. الله يبارك فيك. خدي بالك من اخويا. في عينيا. اوعى عروستك تنسيك طريق ابنك. نشوف وشكم بخير. مع السلامة. مع السلامة. اتفضلي. مع السلامة يا حبيبتي. الله يسلمك. مع السلامة. الأيام اللي قضيناها في لندن فاتت كأنها لحظات، يمكن لأن البلد جميلة جدا، ويمكن عشان وليد كان حنين معايا قوي. أنا متأكد إنكم بتدعوا لنا دايما، وإلا ما كناش نبقى مبسوطين بالشكل ده. تصوروا إن باريس اللي شفتها كتير بحس وأنا مع سلوى كأني بشوف جمالها لأول مرة. وحشتونا. مش فاضل لنا غير كام يوم في مدريد ونرجع لكم على طول. صباح الخير. قمر، مؤكد الفنان القديم اللي ألف حدوتة الأميرة النائمة شافك قبل ما ألفها. وليد يا مجرم. ايه ده؟ يلا يا استاذ، ممنوع الكسل في مدريد، ورانا مليون حته لازم نزورها. لا هنا أحسن. تعالي. يا وليد يا مجرم. حياتي، عندي اقتراح متأكد إنك هتوافقيني عليه. اطمن، موافقة على كل اقتراحاتك مقدمة. إيه رأيك تستقيلي خالص من الشغل؟ ولا اشتغل مضيفة أرضية حتى؟ لا أرضية ولا جوية. من النهاردة هتبقي مضيفة منزلية. بيتك محتاج لك يا روحي. وكمان اختلاف مواعيدنا في الشغل مش هيخلينا نشوف بعض. وانت عايز تشوفني؟ أنا بحزن على كل دقيقة تفوت من غير ما أشوفك. حبيبي يا وليد.
Pues hay un berrendo de esto vía mayor. El toro, y a su rápido encuentro como sediento de palma, sin dejar que sus peones lo corran, flamantes caireles sobre seda carmesí. Juega al estilo andaluz en una clásica fuerte, complicada con la muerte y chorreada de luz. ¡El del puro, que se siente! Señores, una curadita. Hay cerveza y gaseosa. Venga, guarda. Grito agudo del clarín, ronco toque de timbal y el paseillo. Da principio el primero espectáculo español. ثانك يو. ويلكم. يلا.
اوكي. Hello? Hello? Who is speaking? Mr. Hazem, please. Hazem? No, it's wrong number. ايه؟ سرحانة في ايه يا حبيبتي؟ هتاكلي ايه؟ ها؟ اطلب لي انت. هروح التواليت ثانية واحدة. طيب. مش قلت لك اننا هنتقابل تاني؟ انا قلبي عمره ما يكذب. حازم ارجوك ما تفضلش ماشي ورايا بالشكل ده. انا زوج الراجل بحبه. احنا لسه في شهر العسل. انا اسفه اذا كنت ضايقتك، بس كان لازم اقول لك الكلام ده بعد ما لاحظت انك مصر انك تكلمني. مبروك. ميرسي. وليد، تعرف انا مش ناوي اجيب لك طفل ولا 2 ولا 3. انا هجيب لك نص دستة. ايه؟ ايوه، واحد منهم دكتور، والتاني مهندس، والتالت ضابط، الرابع محامي، والخامس يا سيدي صحفي، ونمرة 6 بقى كابتن طيار. مالك يا وليد؟ لا ولا حاجة. رحت فين؟ ابدا. هو فاضل قد ايه من شهر العسل؟ وليد، اخذ عليك، زهقت بسرعة. هو معقول ازهق وانا معاكي؟ بس الحقيقة ابني وحشني.
سلوى. اهلا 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 اهلا. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. وحشتني موت. انت اكتر. قولي لي، لما بسيبك لوحدك بتزهقي؟ طبعا بقعد اعد الدقايق لغاية ما ترجعي. ليه بقى؟ الله، امال مين اللي بيوضب لي هدومي ومين اللي بيخلي البيت بيلمع بالشكل ده؟ سلوى، تعرفي طول ما انا بعيد عنك بفكر فيكي والله. طب تعالى بقى شوف اللي عاملهولك، هتاكل صوابعك وراه. واللي اقولك بعد الشر على صوابعك تاكل صوابعي انا. هما فين؟ دول؟ طب هاتيهم بقى عشان اقرقشهم. وليد لا. الجواز الناجح بيحتاج تضحية، يعني كل واحد لازم يقدم شوية تنازلات علشان يقرب من التاني. الست لما تكون بتحب جوزها ما تحسش ابدا انها بتعمل تنازلات. ياه، ده انت اكيد بتموتي في وليد يا سلوى. وليد انسان كويس وانا حقيقي سعيده معاه. على فكرة انا شفته امبارح في السينما مع راجية مراته الاولانية وابنه طارق. وليد امبارح؟ ايوه امبارح. ايوه، اصل ده شيء لازم يحصل، وانا بسمح بيه الوليد علشان لازم يشوف ابنه. طبعا لازم يشوف ابنه. سلوى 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 سلوى، انت ايه اللي مسهرك لحد دلوقتي؟ بتفكري فيا؟ كنت فين؟ كنت في المطار طبعا. بتكذب عليا ليه؟ انا عارفه كويس قوي انت كنت فين. عارفه ايه؟ عارفه انك ما سافرتش وانك طول اليومين اللي فاتوا كنت مع راجية. سلوى سلوى، ارجوك ما تسيئيش الظن بيا. انا فعلا ما سافرتش، بس عشان ما رضيتش ازعلك واقولك اني بروح لاختي ناهد عشان اشوف ابني طارق. انا ببات عندها حتى اساليها. لكن كنت بتخرج مع مراتك الاولانيه ورحت معاها السينما، صح ولا لا؟ ايوه. ايوه. ازاي تعمل كده؟ ازاي تعمل كده وانت مطلعها؟ يا حبيبتي اصلها طلبت تبقى جنب ابنها وانا بفسحه، احرجتني ما قدرتش اقولها لا. ثم انها مش غريبه، دي برضه اسمها بنت عمتي. لما عايز تشوف ابنك تشوفه هنا. ابنك زي ما يكون ابني بالظبط، ولما تحب تخرج معاه نخرج كلنا سوا. يا حبيبتي طارق لسه صغير ويمكن ما يرتاحش لما اجيبه هنا لانه لسه ما يعرفكيش. سلوى سلوى سلوى، انا عايزك بس تهدي نفسك، تأكدي اني بحبك اكتر من اي حاجة في الدنيا. صدقيني. المهم انك تحافظ على صحتك جدا وما تتعبيش نفسك، ومن دلوقتي تبدأ مسؤولية الأم. ولازم تعرفي ان الفترة الأولانية دي هي أهم فترة في الحمل. حاضر يا دكتور. مش قلتلك اسمعي كلامي وريحي نفسك من المتاعب دي؟ انت غاويه؟ قصدك ايه؟ يا حبيبتي يا حبيبتي، لسه قدامنا فرصه نتخلص من الجنين. سبب سعادتنا ان احنا كنا عايشين، مفيش حاجه شغلنا عن بعض. اسالي مجرب،
الأطفال هم سبب كل المشاكل. وليد، انت صحيح مش عايز البيبي؟ لأني عايز سعادتنا تستمر. بس انت عندك ابن، ربنا يخليهولك. انا ما عنديش، ومن حقي يكون لي ولو طفل واحد من الراجل اللي بحبه. وليد، اوعى تقول الكلام ده مرة تانية. والطفل اللي بينا عمره ما هيلغي سعادتنا، بالعكس هيأكدها ويقويها. اهلا. لا ابدا، تحت امرك. كابتن رحلة باريس النهارده؟ ثانية واحدة اشوفهولك. الو، كابتن حامد سيف الدين. اي خدمة. متشكرة قوي. الكابتن حامد سيف الدين. للمرة المليون بيكذب عليا. انا ما بقتش مستحملة اكتر من كده. اكيد هو عندها دلوقتي. أيوة كنت عندها، ومن هنا ورايح هروح لها دايما. أنت اللي بتدفعيني لكده. على الأقل هي بتسمع كلامي. وانا ما بسمعش كلامك يا وليد. طلبت مني ايه وما نفذتوش؟ إنك تنزلي البيبي. خلاص، ما بقتش محتاجة انك تطلب مني انزله. انا اللي هعمل مستحيل علشان اخلص منه. مش عايزة لابني اب زيك. مستحيل يا مدام. انت وصلت لمرحله من الحمل اللي جهات فيها خطر على حياتك. انت ازاي تفكري في حاجه زي دي؟ حرام عليكي، وعليا انا كمان اذا وافقتك على حاجه زي دي. اوعي تستسلمي يا سلوى، انا مش عايزاكي تضعفي، لازم تواجهي الموقف. يعني عايزاني اعمل ايه؟ تواجهي طليقته. مش يمكن ما قالهاش انه متجوز ولسه عايش على امل انه يرجع لها تاني؟ اسمعي، انا هجيب لك عنوان مراته من الشركه، من ملف وليد. دقيقة واحدة أقول للمدام. اهلا يا هنا. وكمان ليك عين تيجي لحد هنا؟ مش كفايه انك خطفتيه من بيته؟ ازاي قادره تحسي بالسعاده وانت خاطفه راجل من مراته اللي بتحبه واب من ابنه الوحيد؟ ازاي قادره تنام مرتاحه بعد ما هدمتي بيت كان عايش في سعاده ملهاش حدود؟ يا هانم انا عايزه اقول لك، ضميرك كان فين وانت بتعملي ده كله؟ يا مدام انت فهماني غلط. هو مش حضرتك حضرتي لولا ابني كنت طلبت منه الطلاق وبحكم القانون كمان. لكن للاسف الانسان في بعض الاحيان بيكون عبد لاولاده. يعني حضرتك لسه مراته؟ نعم. ليه؟ حضرتك كنت كمان شرط عليه انه يطلقني؟ لا مش قصدي، انا كنت فاكره انه، قصدي اقول انا كنت فاهمه انه، انا مش فاهمه ازاي واحده جميله وصغيره زيك تجري ورا واحد متجوز. انتوا ايه، ما بترتاحوش الا لما تسرقوها من غيركم؟ يا هانم صدقيني انا معرفش. وليد فهمني غير كده. وليد فهمني انك سبتيه. سبته؟ انا مش ممكن اسيب ابو ابني ابدا. الولد لازم يكبر ويتربى بين امه وابوه مهما كانت الظروف. وليد جوزي ولسه جوزي وهيفضل جوزي على طول. انا ليه عندك رجاء واحد بس، انك انت اللي تبعدي عنه وتبعدي عنك. انت مش ناقصك اي حاجه ويتمناكي 1000 واحد واحسن من وليد. ده اي واحد في الدنيا احسن منه. جوزك خدعني وخدعك، بس تاكدي انه مش هيلمسني بعد كده. واول ما يرجع من رحلته انا هطلب منه الطلاق. ماما ماما ماما،
الحمد لله على السلامة. ولد يستاهل تعبك ده كله. مبروك. المفقود في حكم القانون من ينقضي على غيابه سنة أو أكثر، ويترتب على ذلك تعطيل لمصالحه إلا إذا ثبتت الوفاة أو اتضح أن المفقود حي. بس حالة وليد تدل على إنه توفى. هم صحيح ما يقدروش يعتروا على جثته، لكن كل جثث اللي كانوا في الطيارة لقوها، ومحدش عاش أبدا بعد الحادث، وده دليل على إن جثته اختفت في البحر. القانون بيقول إن المفقود اللي يغلب عليه الهلاك زي حالة وليد لازم يصدر حكم من القاضي بموته، وبعد ما يصدر الحكم توزع التركة على الورثة، ويحق لزوجته إنها تتجوز غيره، لكن بعد مرور 4 سنين من فقده. 4 سنين؟ يلا نشرب الشاي. يلا. انت حقك يا سلوى ترجعي لشغلك تاني. اهو كريم كبر والحمد لله، وتقدري تسيبيه مع عاداته، والبركه طبعا في طن. والنبي يا بنتي معاكي حق، دي حتى قعدتها في البيت خلتها ما بقتش سلوى الوردة المفتحة بتاعت زمان، بس على شرط تشتغل في الأرض. كفاية بقى لنبنى من السماء. وماله يا طنط، انا من بكره اقدر اكلمه. انت عارفه يا سلوى، دول كانوا عايزين ينقلوا البنات من مكاتب الشركه اللي في البلد لمكتب المطار. ايه رايك؟ قلتي ايه؟ الحمد لله على السلامة يا ماما. الحمد لله على السلامة يا بسمة. الحمد لله حبيبتي. انا جبت له ده من لندن، قولي له طنط مها بعتتهولك. الله، ميرسي يا مها، بس خليها معاكي لغايه ما تديها له بنفسك. مهما قلت له هيفتكر ان انا اللي جايباها له. يلا اهي جت اهي. مها تليفون علشانك. ياه، ده مين اللي عارف ميعاد وصولي بالثانيه ده؟ ميرسي. الو؟ ها؟ اهلا اهلا. العربيه تحت يا مدام. هستناكي تحت. طيب. ايوه انا معاك. استنى. هنقول الو. اهلا يا مها. لا، ازيك انتي؟ لسه صاحي؟ ما كنتيش سامعه صوته؟ ايه؟ موضوع ايه؟ موضوع مهم جدا. لا، انا عايزه اكلمك فيه. طب ايه رايك نتقابل بكره في النادي؟ اوكي، الساعه 12 بالظبط. باي باي. سلوى، انا جيت في ميعادك بدل ما هي بتبلغك اعتذارها وبتقولك انها عايزه تسيبنا لوحدنا. انت ايه اللي جابك مصر؟ وتعرف مها منين؟ الله، احنا هنفضل نتكلم كده واحنا واقفين. اتفضلي. سلوى، ممكن تقبليني كصديق؟ مجرد صديق. انا لسه ما نسيتش كلامك في مدريد لما قلت لي انك ست متجوزه. متجوزه؟ ايه الحكايه؟ جيت مصر امتى؟ من 4 أشهر فتحت فرع لاعمالي في القاهره. دورت عليكي في كل حته، اتصلت بالشركه بتاعتك كتير. مره يقولوا لي سابت الشغل، ومره يقولوا لي رجعت الشغل، لغايه لما لقيت مها صاحبتك. فهمتها ان مقابلتك بالنسبه لي مساله حياه وموت، وهي اللي رتبت لنا الميعاد ده. مش معقول. انا عرفت كل حاجه عن جوزك، وان شاء الله تطمني عليه. بس انا كل اللي بطلبه منك انك تقبليني مجرد صديق.
برافو. حظك حلو في اللعب. اللي سعيد في اللعب يبقى تعيس في الحب. انت طماع، عايز تبقى سعيد في الاتنين. طبعا انا مستعد استغنى عن حاجات كتير وابقى سعيد في الحب. عشان تعرف انك طماع. الحب يا استاذ هو كل حاجة. شفت انك هتكسب. يا ريت. توتي انا كراميلا امي. ازيك يا سلوى؟ اهلا يا حازم. انا جبت دي لكريم. ميرسي. اكبر كارثه بيقدم عليها الانسان بارادته الكامله هي الجواز، وعلشان كده اقسمت اني ما اعملهاش تاني. كنت متجوز عن حب. مش مهم، الجواز بيقتل كل حاجه حتى الحب. الله، المنظر يجنن. طول عمري كان نفسي اشوف الفيوم. انت دايما تاخدني في حتت ما شفتهاش. انا كنت دايما اجي هنا وانا صغير، وعمري ما تصورت اني هرجع لها تاني. لسه بحب كل ركن فيها، البحيره واللسان وعروسه البحر اللي جنبي. لا يا حازم، ما تخلينيش اندم على حاجه وانا معاك. تندمي على ايه؟ حبنا. ايوه، حبنا ده شيء مسروق. انا مش من حق اي حد غير جوزي. انت بتقولي ايه؟ الحقيقه انك انت بتحبيني وان جوزك مات من زمان. لكن في عرف القانون جوزي لسه ما ماتش، وانا لسه مراته. عشان كده مش من حقي احبك. ده قانون مجنون، هيفضل حابس على عواطفنا 4 سنين من العمر. عشان ايه؟ عشان وهم. مش معقول. انا بحبك يا سلوى ومش قادر. وانا كمان مش قادره. كل سنة وهو طيب يا سلوى. وانتي طيبة يا روحي. كل سنة وانت طيب يا كريم. انت طيب يا بابا. كل سنة وانت طيب. وانت طيب. سمعتي كريم قال ايه؟ اهلا استاذ حازم. اهلا سلام بيه. كل سنة وانت طيب. وانت طيب. ما رضيناش نصف الشمع الا لما تيجي. طب هايل هايل. اتفضل. يلا بينا. يلا كريم. يلا يا كريم. Happy birthday to كريم. Happy birthday to you. بعد اذنك يا فندم، كنت عايز اتكلم معاك في موضوع. قوي قوي يا ابني، اتفضل. شكرا. كنت بقول يعني يا فندم، يا ريت ننتهزها فرصة ونعلن خطوبتنا. حضرتك زي ما انت شايف كريم معتبرني والده، وبعدين وجودي معاكوا كده باستمرار لازم يبقى ليه شكل رسمي. يا ابني انت عارف معزتك عندنا. سلوى لازم تفضل على ذمة جوزها 4 سنين بعد الحادث. تبقى تتخطب لراجل تاني ازاي؟ طيب نقرا الفاتحة. اظن بقى دي ما فيهاش حاجة. الفاتحة خير وبركة، بس برضو ده مش وعد مني ان بنتي تكون من حقك كزوجة. معلش هانت، كلها كام شهر وتنتهي المدة ونفرح بيكم. بابا ايوه يا حبيبي. تعالى وريني اللعبة اللي جبتها لي بتمشي ازاي. طيب يلا بينا. صباح الخير يا جماعة. صباح الخير يا فندم. ندعي له استاذ صفوت. حاضر يا فندم.
صباح الخير. اهلا يا صبحي. ايه الاخبار؟ الحقيقه مش تمام. ليه بس؟ الفيليكس ده جه امبارح من اسبانيا. معلش، مش مشكله، مش لازم كل صفقه نكسب فيها. ما يقع على الشاطر يا استاذ صفوت. لا دي وقعه كبيره قوي، مش بتاعت شطار، ثم دي مش اول مره. تجاره كده يا صفوت، يوم ليك ويوم عليك. بس انا كنت عايز اقول ان سيادتك بتسيبنا كتير قوي اليومين دول، واحنا محتاجين لخبرتك ومشورتك. المكتب ده كان ماشي كويس قوي وفجاه. قصدك ايه؟ ما انا معاكم على طول اهو. يا ريت. انا بيتهيألي ان في حاجات كتير قوي شغلاك يا حازم بيه، وفرع القاهره محتاج لوقتك وجهدك. لو ما كانش هيثبت وجوده في فتره الانفتاح دهيت، بعد كده مش هيبقى له اي اهميه. متشكر قوي على اخلاصك واهتمامك يا صفوت. انا بعتمد عليك عشان ثقتي فيك. اسمع، انا هسافر مدريد عشان اعمل عمليه انقاذ سريعه. خلاص ما تخافش. ربنا يجيب له عقب سليمه ان شاء الله. مش هتغيب، وعدتني نوم اسبوعين وبس. ويمكن 10 ايام، بس انا دلوقتي اتعودت اشوفك كل يوم، ويمكن لما الاقي نفسي لوحدي في اسبانيا هرجع لك تاني يوم. لا، انا عايزاك تخلص مأموريتك عشان ما تقوليش اروح تاني. ان شاء الله. خدي بالك من كريم. ما تخافيش، محدش خداله. مع السلامه. سلوى، المدير عايزك. اهلا وسهلا. اتفضل يا فندم. انا جالي دلوقتي برقيه، تيليكس وصل من فرعنا في طوكيو، انما في خبر هيسعدك جدا جدا. خير يا فندم؟ الكابتن وليد شوقي. ما زال بخير والحمد لله، وموجود في طوكيو. وليد بخير؟ طبعا مش واضح من البرقية ايه الظروف بالضبط، انما بيقولوا انه هيرجع على خط الشركة من طوكيو يوم الاثنين ان شاء الله. ألف مبروك يا مدام سلمى، وألف حمد لله على سلامتك. أنا بهنيكي برجوعه، وبهني الشركة كلها. وليد من خيرة رجالها. ايه اللي بتقوليه ده يا سلوى؟ انا كنت فاكره الفرحه مش مخلياكي طايقه اليومين اللي فاضلين على رجوع جوزك، عشان تعرفي ايه اللي حصل له في ال3 سنين ونص اللي فاتوا. بقى ده تفكير واحده لقت جوزها اللي كانت فاكراه مات ورجع لها تاني. انا عمري ما اتمنيت له غير كل خير، مهما كان ابو ابني. وجوزك ولا نسيتي دي؟ هي دي الحاجه اللي مش قادره انساها، زي ما انا مش قادره انسى انه خدعني. يعني غيابه الطويل ده ما خلاكيش تشتاقي له؟ دي مساله مبدأ يا ناهد، مش ممكن اسرق راجل من مراته. وليد لغايه دلوقتي جوز راجل. يعني انت عايزه ايه دلوقتي؟ يطلقني بالسهوله دي؟ الظاهر انك ما تعرفوش كويس. وليد طول عمره ما بتحكموش الا حاجه واحده، غريزه التملك. حتى وهو طفل ما كانش يطيق يشوف لعبه في ايد اي حد تاني الا لما ياخدها ويلعب بيها، ولما يزهق يرميها. يعني ايه؟ يعني طلبك للطلاق دلوقتي هيخليه يتمسك بيكي اكتر. ايوه، بس البلد فيها قانون. ايوه، القانون في المسائل دي دايما في صف الراجل. ووليد طول عمره ما كانش مخليكي عايزه حاجه الا اذا ايه؟ الا اذا كنت خدتي على بعده او شفتي لك حاجه تانية. قصدك ايه يا ناهد؟ قصدي ان في حياتك حد تاني. انا غلطانه اني لجأت لك وجيت لك لغايه هنا. ما تزعليش قوي كده، انا اقصد انك تفكري كويس قوي قبل ما تتخذي اي قرار. وانا من ناحيتي مش هجيب سيره الحد التاني.
مش عايز تسلم عليا ليه؟ خايف مني؟ خايف من ابوك؟ ابدا، اصله مش واخد عليك يا ابني. الف حمد لله على السلامه. الله يسلمك. ازيك يا ابني؟ الحمد لله اللي ربنا نجاك ورجعك لنا بالسلام. متشكر متشكر. وحشتيني قوي يا سلمى. الحمد لله على السلامة. ما تتفضل يا ابني. ثلاث سنين و10 شهور و17 يوم كنت فاقد فيهم الذاكرة. كنت زي الورقة البيضاء اللي محدش كتب فيها كلمة واحدة. اللي حصل إن الطيارة وقعت، لكن طيار المية جرفني بعيد وما متش. عمر الشقي باقي. جماعة صيادين لقطوني، كنت في غيبوبة، ولما فقت سألوني انت مين؟ ما بقتش عارف ارد، كنت نسيت كل حاجة عن حياتي. وطول السنين دي وانا بشتغل صياد هم اللي علموني الشغل، لكن بعد كام يوم بقيت اشطر منهم، لغاية ما ربنا أراد والمركب اللي كنت فيها كانت هتغرق. الصدمة رجعت لي الذاكرة وافتكرت كل حاجة في 24 ساعة. بقيت هتجنن. كنت عايز اشوفك واشوف ابني اللي ما اعرفش اسمه. حكاية ولا روايات، لكن الحمد لله اديني رجعت وشفتكوا تاني. الحمد لله على السلامة يا ابني. الله يسلمك. معلش سهرتكم معايا النهارده شوية. يلا بينا يا سلمى. بس كان في موضوع عايزة اتكلم معاك فيه. موضوع واحد بس؟ طب قولي 100,000 موضوع. انا شخصيا عندي كلام ما يخلص، بس مش وقته ومش هنا. في بيتنا هنقول كل حاجة، وكمان عمي وطنط الزهر عاوزين يناموا. لا لا ابدا، انا بس اصلي ما صليتش العشاء. عن اذنكم. اتفضل. ايه يا خديجة، مش هتيجي تصلي؟ انا صليت من بدري. لا ما صليتيش، تعالي معايا. هي ايه الحكاية؟ قبل ما اروح معاك البيت عايزه اقول لك انك كدبت عليا في مساله اساسيه. انت يا وليد لغايه دلوقتي متجوز راجية بنت عمتك. طب وماله؟ يعني كدبت. دي حاجة ما تزعلكيش لما تعرفي اني كدبت عليكي عشان اتجوزك لاني بحبك. لو كنت قلت لك الحقيقة كنت هترفضي. لكن انا برفض دلوقتي استمر في الجواز ده. ده قرار ولا ايه؟ ايوه. بس انا متمسك بيكي ومن حق اتجوز زي ما انا عايز، مش 2 بس، ان شاء الله 4. الشرع بيقول كده. الشرع بيقول ولن تعدلوا، والقانون بيقول انك ما تنكرش على مراتك التانية جوازك من الاولى، وبيقول كمان ان انكارك لاي شيء في اي عقد يلغيه. يعني عقد جوازي بيكي يعتبر لاغي، ملوش وجود اصلا. الله الله الله.
مين بقى اللي علمك الكلام ده؟ ها؟ معلش مش وقته. يلا بينا نكمل كلامنا في بيتنا. مش رايحة معاك البيت. قصدك ايه؟ قصدي انك لازم تطلقني. قولي كده بقى. يعني الكلام اللي قالته لي اختي ناهد وهي جاباني من المطار صحيح. انا كنت بتعذب في الغربة وانت هنا دايرة على حل شعرك بتحبي. انت بتقول ايه؟ ايوه، الست المحترمة يا هانم بتصون جوزها وهو مسافر، لكن انت خاينة. اوعى تزود كلمة واحدة اكتر من كده. هتنزلي معايا حالا. لا مش نازلة، ولازم تعرف ان كل الكلام اللي بتقوله ده مش مظبوط، وان انا طول المدة اللي فاتت ما نسيتش ابدا اني على ذمة راجل. تبقي تيجي معايا عشان تثبتي اللي بتقوليه. لا. طيب يا سلوى، هتندمي. سلوى، شغلتيني بالتلغراف وشغلتيني اكتر لما ما لقيتكيش مستنياني. خير؟ معلش يلا بسرعة قبل ما حد يشوفنا. انا مستحيل اسيبك، لاني محتاج لك، لانك بتحبيني انا ما بتحبوش هو. حتى كريم فعلا ابنه بالدم، لكن انا ابوه الحقيقي. اسالوه الولد الصغير عايز مين فينا يبقى ابوه. حازم، مفيش قوه ولا منطق ولا قانون ممكن ياخدك مني ويحرمنا من السعاده بقية حياتنا. لازم نفكر بهدوء اكتر من كده علشان نعرف هنعمل ايه. انت مش لازم تستسلمي. علاقه الكذب اللي بينكم دي مش لازم تستمر. مفيش حد يجبر على زوجة انها تعيش معاه من غير ما تكون بتحبه. هو لازم يطلقك بالذوق بالعافيه، لازم يطلقك. ممكن امضي انا؟ لازم هي ابن بسهل تمضي يا حضرتك. في ايه يا بابا؟ حضرتك الست سلوى سليمان البارودي. ايوه. مطلوب توقيع حضرتك هنا بالاستلام. حكم المحكمة. محكمة؟ ايوه، امر واجب النفاذ. حضرتك مطلوبة في بيت الطاعة. جوز حضرتك السيد وليد شوقي استصدر حكم عليكي بالطاعة، ومطلوب حضورك في العنوان المذكور في البلاغ. امضي من فضلك. امضي يا بنتي امضي، ده القانون. اتفضل حضرتك. شاكرين. معقولة دي؟ أعيش معاه بأمر محكمة؟ ده كلام يا ناس؟ مستحيل يا بابا، مستحيل. ممكن أدخل؟ طبعا. أخيرا عقلتي وجيتي برجليكي. مش كان أحسن ترجعي مع جوزك من يوميها بدل ما تضطريني أجيبك بقوة القانون؟ أنا مش جاية بقوة القانون. تبقي جاية لأنك مش قادرة تنسي الحب اللي بينا. لا، أنا جاية علشان نتكلم مع بعض بصراحة. أنا متأكدة إنك راجل مثقف وواعي وممكن تقدر الموقف اللي احنا فيه. قصدك اللي انت فيه.
انا لما اتجوزتك كنت متاكده اني بتجوز راجل متحضر، لف الدنيا، شاف وفهم الناس عايشه ازاي. ما كنتش متصوره ابدا انك ممكن تطلب تعيش مع مراتك بالعافيه غصب عنها في حاجه اسمها بيت طاعه. رغم كل الخلافات اللي بينا انا مش متصوره انك تقبل تعيش مع واحده من غير رضاها. من غير رضاها ليه؟ عشان بتحب واحد تاني؟ لا يا وليد، انت عارف عدم رضايا جاي منين. انت ما قلتليش الحقيقه. انت ناسي ان انا رفضت اتجوزك لما عرفت انك كنت متجوز قبل كده وطلقت مراتك؟ وعودك واصرارك واحساسي بحبنا هم اللي خلوني وافقت. حلوة دي، يعني بتحبيني؟ طبعا. انا لو انكرت اني كنت بحبك في يوم من الايام ابقى غلطانه. وحشة دي، يعني دلوقتي ما بتحبنيش؟ من يوم ما اكتشفت انك كدبت عليا وانك لسه عايش مع مراتك الاولانيه. انا بكره الكذب وبكره اني اسرق راجل من مراته. اذا كنت بقول انك انت راجل متحضر ولفيت الدنيا فده لاني متاكده انك متفق معايا في الكلام ده. مش ممكن تتصوري حالتي كانت ايه ساعة ما رجعت لي الذاكرة. ما كنتش قادر استنى دقيقة واحدة لما افتكرتك. افتكرت اني سايبك حامل من 3 سنين ونص. لكن ما خطرش على بالي ابدا بعد كل الظروف الصعبة اللي قابلتها في حياتي انك تكافئيني المكافأة دي. تسيبيني عشان تتجوزي واحد تاني. ابدا يا وليد، مش عشان واحد تاني. انا كنت مستنيه رجوعك من لندن بعد 3 ايام مش 3 سنين علشان اقول لك نفس الكلام. انت قضيت على وقت في ناحيتك، انكرت عليا غريزه الامومه، حاولت تحرمني من اجمل شعور ممكن تحس بيه زوجة، انها تكون ام. راحت لمين؟ وازاي تروح؟ وازاي حضرتك توافق على حاجه زي دي؟ يا ابني طالبها ببيت الطاعة، والمحضر جه الصبح يعلنها بحكم المحكمة، خدت بعضها وراحت تتكلم معاه. ايه الكلام الغريب ده؟ ازاي تطلبها ببيت الطاعة؟ هي الحكاية فوضى. يا ابني سيبهم، اعمل معروف، يمكن ربنا يهديهم. انتوا حكايتكم بقت معقدة قوي من يوم ما رجع جوزها. انا مش هقدر اديلك اكتر من اللي اديتهولك يا وليد، لكن عمري ما هنسى لحظة حلوة من اللي فاتت من حياتنا سوا. وليد، أرجوك ما تبقاش قاسي أكتر من كده، علشان نفضل فاكرين الذكريات الحلوة دي ولا تموتش أبدا. وابني هيكون مصيره ايه؟ ابنك ما يقدرش يستغنى عنك أبدا يا وليد، طول ما هو حاسس بحبك وحنانك. هو لازم يجي يزورك باستمرار، وانت كمان لازم تاخده تفسحه كتير علشان يتعود عليك ويطمن لك ويحبك اكتر من اي حاجة في الدنيا، حتى اكتر من امه. اكتر من امه؟ طبعا يا وليد، دايما الولد يحب ابوه اكتر من امه. وليد، من فضلك طلقني. يعني مفيش امل؟ يا فندم، انت ايه اللي جابك هنا؟ ازاي تيجي له لغايه بيته؟ انا مش عرفني ده ممكن يعمل فيك ايه، ما اقدرش اسيبك لوحدك معاه ابدا. اتفضلي معايا دلوقتي حالا. طب مش تعرفني بنفسك الاول؟
وانت يا استاذ ازاي تبعت لها محضر لغايه البيت؟ هو الجواز بالعافيه؟ مش كفايه اللي عملته فيها من يوم ما عرفتها؟ انت لازم تعرف حاجه واحده، ان انا اقرب لها منك، لانها بتحبني انا وما بتحبكش، لان انا ربيت ابنك اللي ما تعرفوش لغايه دلوقتي، لاننا بقالنا 4 سنين مستنيين الحكم بالطلاق. اوعى تفتكر لحظه واحده انها ممكن ترجع لك. حازم، هي مش محتاجه ترجع، وجودها هنا طبيعي، لانها في بيت جوزها، يعني بيتها. لكن وجودك انت هنا لا طبيعي ولا منطقي، لكن وجودي في حياتها طبيعي ومنطقي. وجودك انت اللي ما بقاش ليه اي معنى. الجواز اللي مبني على حكم القانون وبيت الطاعه ما يبقاش اسمه جواز. البيت مش ممكن يبقى سجن ترمي فيه مراتك وتقف على بابه. البيت يعني اسره، يعني عواطف متبادله، يعني حب وتفاهم واقتناع. وبعدين اللي انت لازم تفهمه انك انت فقدت كل الحاجات دي. علاقتك بسلوى لا بقى فيها حب ولا تفاهم ولا حتى اقتناع. ومين بقى اللي سرق ده كله مني؟ حضرتك؟ اسمع يا استاذ، احب اقول لك حاجه. انا فعلا من دقيقه واحده كنت ناوي اطلقها، لكن حضرتك يا روميو وصلت في الوقت المناسب، خلتني فقت قبل ما اعمل اي حاجه. يعني ايه؟ يعني تنسي خالص يا حبيبتي. انت بتقول ايه؟ حازم ارجوك اخرج، انزل دلوقتي حالا. ليه؟ بالعكس خليه. ده انت لقطه كشفت الخطه اللي رسمينها سوا. وليد صدقني الحكايه مش زي ما صاحبك طلع غبي، ما قدرش على فراقك. لقاكي غبتي عندي افتكر ان انا كسبت المعركه وانك حنيتي ليا من جديد. معركه ايه وحنيه ايه؟ انا قلت لك كل حاجه بصراحه، قلت لك على كل اللي في قلبي. اللي في قلبك انك تضحكي عليا عشان اطلقك وتكملي الخيانه اللي استمريتي فيها طول غيابي. اوعي تفتكري اني ممكن اسيبك لحد تاني يتجوزك. انتوا الاتنين كدابين خاينين. يا استاذ اطلع بره بيتي، بره. انت اكيد مجنون. ايوه مجنون. وليد حازم ارجوكم كفايه حرام عليكم تربيه. سلوى استني يا سلوى. ايه اللي جابك؟ كلمة الطلاق كانت على لسانه. كان لازم اجي، ما قدرتش اتصور انك لوحدك معاه. انت جيت في لحظة واحدة نسفت حياتي، هفضل طول عمري عايشة معاه. انت ضيعتنا من تاني، قضيت على اخر امل، ما بقاش فيه فايدة. انا انتهيت. ما تبقيش مجنونة، انت اللي بالشكل ده بتقضي على كل حاجة في لحظة. انا ضيعت 4 سنين من عمري مستنيكي عشان اتجوزك، اهملت شغلي واديتك كل وقتي وعواطفي لاني حبيتك. مفيش فايدة من الكلام، خلاص انا ما بقتش بتاعتك. ارجوك يا حازم سيبني لوحدي دلوقتي. يا بنتي ما فيش فايدة، لازم تخضعي في رغبة جوزك.
لو ما عشتيش في البيت الطاعة اللي جهزهولك يبقى اسمك في القانون ناشز. ناشز؟ ايوه يا بنتي، يعني خرجتي عن طوع جوزك وما نفذتيش حكم المحكمة. والناشز دي يا بابا يعملوا فيها ايه؟ يعني هتعيشي 5 سنين جداد على ذمة جوزك متعلقة زي البيت الوقف. اتفضلي. نورتي بيتك يا ست الكل. تحب افرجك عليه؟ هنا بقى الصالون، ولو اني ما افتكرش هيجيلنا ضيوف. اتفضلي. وهنا جايب لك اوضه نوم انما قبها هتريحك في النوم خالص. ودي تلاجة سربنتينة عظيمة. أنا فكرت أجيب لك قلة، لكن رجعت وقلت مش خسارة فيك التلاجة. هنا بقى كابينيه عظيم بيسموه محل الأدب. معلش بكرة تتعودي على قعدته. ايه رأيك بقى؟ معلش الأرضية بلاط، البركة فيكي بقى تعملي لنا سجادة من قصاقيس القماش. أنا عارف إنك ست بيت مدبرة وهتخلي لي البيت ده كله جنة. البيت ده مش شرعي. القانون بيقول إن بيت الطاعة لازم يبقى على مستوى الزوجة الاجتماعي. خلاص اطعني وأنا مش هسكت، هستأنف وعارض وانقض. أنا ما ورياش حاجة. أنت أكيد اتجننت. واللي مش عايز يفرط في مراته بتسميه مجنون؟ وليد لا، تعال يا وليد. سيبني وليد، من فضلك يا وليد. لا سيبني. ما تفتكرش عشان جبتني هنا هرجع مراتك. عمرك ما هتلمسني الا اذا مت. موتني يا وليد اذا كنت عايز. يعني هتروحي مني فين؟ بكره انت اللي تتحايلي عليا. بس يكون في علمك مفيش خروج من باب البيت ده الا باذني. واديكي شفت انا بعرف اجيبك ازاي. مفهوم؟ بتفكر في ايه؟ مفيش. امال مديني ظهرك ليه؟ لا ابدا، بس تعبان شويه. انت مش تعبان ولا حاجه. انت بتفكر فيها، بتفكر في اللي انت هتموت عليها وهي مش سائله فيك. انا عرفت كل حاجه. انت طلبتها في بيت الطاعه وخدت لها شقه جديده. ما بتردش عليا ليه؟ راجية ارجوكي بلاش نتكلم في الموضوع ده. لازم نتكلم، لازم نتكلم يا وليد. وانا مش مراتك وام ابنك.
هي دي مش حاجه تمثلي في صميم حياتي؟ انا خلاص مش ممكن اسكت على اللي بيحصل ده ابدا. تصبحي على خير. يا وليد كلمني ورد عليا. انا ليا حقوق عليك ولازم تراعيها. اوه تسمحي لي يا هانم ادخل شقتك الجديده؟ مدام راكية، مدام وليد. حلو قوي الشقه، شيك قوي. ده ذوقك انت؟ اكيد انت اللي اخترتيها كده. ارجوكي ما فيش داعي للكلام ده. انت عارفه كويس قوي ان انا مش راضيه عن الوضع ده. يا سلام. بس يا هانم طول ما انت لابسه له الحاجات العريانه دي ودايره في الشقه بالشكل ده عمره ما هيسيبك ابدا. حرام عليك يا راجية، انا مستعده اعمل اي حاجه علشان يسيبني. بس بلاش كلام فارغ. انا فاهماك وفاهمه كل حركاتك دي كويس قوي. كل المناظر دي ليه؟ ها؟ عشان يطلقني ويفضلك؟ بتقولي له ايه؟ انك مش عايزاه عشان متجوز؟ يبقى الحل الوحيد اللي قدامه ايه؟ انه يطلقني عشان يفضل حضرتك، مش كده؟ فوقي يا هانم. انا جايه اقولك النهارده انك بتحلمي. احلف لك بايه؟ اني بتمنى اليوم اللي يسيبني فيه ويرجع لك انت وابنك. يا راجية انا كنت عايزه اجيلك واتكلم معاكي، اننا نقعد معاه احنا الاتنين، نتفاهم معاه، نقنعه انه لازم يطلقني ويرجع يعيش معاكي على طول. دي ايه؟ صدق اللي قال عليك انك ساهيه. ايه؟ هتسرحي بيا انا كمان؟ اوعي تفتكري اني هسيبك تتهني بيه. انا عندي مليون طريقه خليكي تخافي بيهم على حياتك. سامعه يا سلوى؟ ركك بس تمشي خطوه واحده في الشارع وشوفي ايه اللي هيحصل لك. انت ايه اللي جابك هنا؟ وليد رد عليا وقولي لي جيتي هنا ليه وعرفت العنوان ازاي؟ اللي يسأل ما يتوهش. هو العنوان سر؟ ده حتى مكتوب في اسم البوليس بالبنط العريض. طب اتفضلي انزلي من هنا حالا، ده مش بيتك. ده بيت جوزي يا وليد، وبيت جوزي يبقى بيتي انا. يعني انا اللي ليا فيه اكتر من الهانم دي. انا اللي ممكن اقول لها دلوقتي اتفضلي اطلعي بره. راجع انت جننتي؟ انا اللي اتجننت يا كابتن، ولا انت اللي خلاص ما بقتش عارف انت بتعمل ايه؟ اخرجي. وليد انت بتضربني يا وليد؟ بتضربني عشان دي؟ بتضرب مراتك وام ابنك؟ طيب يا وليد طيب. مفيش فايدة يا صفا، أنا بقاوح على الفاضي، بنفخ في قربة مقطوعة، وبعدين أنا مش قادر أستمر في الظروف اللي زي دي. الحل الوحيد اللي قدامي دلوقتي إن أنا أرجع إسبانيا تاني. خسارة صحيح. معلش، مفيش حل غير كده دلوقتي. يمكن بعدين الظروف تتغير وأبقى أرجع مصر تاني. أنا مش عارف أقول لحضرتك إيه. ما تقولش حاجة، ادعي لي بس إن أنا في يوم من الأيام أبقى أرجع بلدي تاني. احب اقول لك حاجه يا هانم، الشاطر حازم بتاعك طلع لا شاطر ولا حاجه، خلاص نسيكي. لا الحكايه مش جايبه تمنها، سابك ورجع بلده. الاستاذ حازم شكر الله سعيه، خلاص صفى شركته وقفلها بالضبه والمفتاح، وخد طياره الساعه 10:30 الصبح رحله 811 اللي توصل مدريد الساعة 3 إلا 10. يعني زمانه وصل بالسلامة بقاله 6 ساعات. وعرفت منين
مين اللي قالك؟ هو في حاجة بتحصل في المطار وتستخبى عليا؟ خلاص يا مدام، المسرحية انتهت وفارس الأحلام روح، وما عادش فاضلك في النهاية غيري أنا. اوعى تفتكر ان سفر حازم ممكن يخليني ارجع لك. هترجعي لي غصب عنك. مستحيل. انا ما كنتش عايزاك من الاول، حتى قبل ما حازم يرجع مصر. أنا قلتلك قبل كده مستحيل إن أطلقك عشان واحد تاني يتجوزك. كفاية إنك دوست على كرامتي وطلبت مني الطلاق، بس لازم تعرفي دلوقتي ودلوقتي بس إن أنا كمان ما بقتش عايزك. وإذا كان فشل حازم وسفره خلوني أسترد جزء من كرامتي، فعشان استرد الجزء الباقي اقولك ببساطة انت طالق طالق طالق. سلوى، بكرة ورقة الطلاق هتوصلك في بيتك. انت اول حب واخر حب، اللي بحسه ناحيتك دلوقتي عمري ما حسيت بيه قبل كده. ارجوكي انسى كل اللي قلتهولك دلوقتي كأني ما قلتوش بالمره. لانك بتحبيني انا ما بتحبوش. ما قلتليش ليه قبل كده؟ حتى كريم، حسيت كريم فعلا ابنه قدامي، لكن انا ابوه الحقيقي. اسالوه، يعني اسالوا الولد استنيت لغايه الصغير، عايز مين فينا يبقى ابوه؟ ما بقتش قادره استغنى عنه. ومن حق اتجوز زي ما انا عايز، مش اتنين بس، ان شاء الله 4. الشرع بيقول كده، مفيش قوه ولا منطق ولا قانون. انا عينتك من هنا ورايح مسؤولة عن صحة الكابتن. اوعي تنسي عصير الطماطم بتاعي الساعة 5 بالظبط.